اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، ووحد بين صفوفنا، واجمع بين كلمتنا، واهدنا سبل السلام. اللهم يا أحد من لا أحد له، ويا صمد من لا صمد له، ويا حفظ من لا حفظ له، انقطع الرجاء إلا منك. نجنا مما نحن فيه، وأعنا على ما نحن عليه مما قد نزل بنا، بجاه وجهك الكريم وبحق محمد عليك. آمين رب العالمين. وصلى الله عليه وعلى آله وسلم. खासर वादा साहबा के लिए भी दुआ फरमाएं। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत ताम्मा नसीब फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम पर फाइज़ फरमाए।